اخوان السلام عليكم، واش راكم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوال لاباس؟ كلشي بخير الحمد لله. ها هما الكتاكيت ديال البيت. السلام عليكم، واش راكم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوال لاباس؟ كلشي بخير الحمد لله. ها هما الكتاكيت ديال ال bébé، هادو هما البيبيه ديالنا. ها هي خرجات، غنهزوها من هذا المكان، غنحولوها دابا. ها هي خلات ولادها وهربات هي. ها الوليدات، شوفوا الوليدات، ها هما ها الوليدات ديالها، ها هما خرجات ستة الوليدات اللي خرجات. يلا غنخليكم، غنجيب لهم ما ياكلوا، نجيب لهم ما يقصيو وغادي نرجع عندكم. يلا. نخروا لهم المحل الصفر. ونحيدو البيض، نخلوه على الصفر. هاد المحل الصفر مزيان الكتاكيت ديال البيبي، خاصناش نعطيهم الخبز ولا نعطيهم شي حاجة اخرى، ولا خاصهم في الاول ديالهم خاصنا نعطيوهم غير هاد الصفر البيض. مبغاوش ياكلو، مازال ما غياكلو. تيدوزو واحد الاسبوع ولا يتشنقوا شوية، هذاك الساعة اللي بغيت تعطيهم شي حاجة اخرى عطيهم هذيك الساعة، معليش. هي في الاول ديالهم خاص، حيت هما صعاب شوية، صعاب شوية في التربية ديالهم. ها كياكلوها سبحان الله، باقيين صغار باغي ينقزوا ويخرجوا. امهم هربات مشات خرجت ما شاء الله. دابا عندهم مدة 3 ايام ولا 4 ايام شحال خرجوا، حيت هما ماشي بحال الدجاج، تيبغوا شوية تكون معاهم هو هذاك شوية المراقبة. ضربوا ليا البيض مع راسكم سبحان الله. الايام الاولى خاصك تعطيهم غير البيض الاصفر، البيض بيضة مسلوقة، اصفر البيض، حيت هما ما كيتحملوش شي حاجة اخرى. نعطيهم بحال الخبز ولا السيكاليم ولا شي حاجة اخرى ما تخدمش ليهم، تكون عندهم المعدة مازال رهيفة. ان شاء الله عجبكم الفيديو ديروا j'aime واشتراك. بارك الله ما شاء الله. بعد ما كلاو البيض طلقتها شوية باش دور، لا كاين شي حاجة تهبش ليهم توكلهم، يضربوا دويره. يتمرمدوا شوية في التراب. هما الكتاكيت هما سارحين ياكلوا شوية خش وشوية. هما الكتاكيت ناشطين مع روسهم، ناشطين مع روسهم. مني كلاو اصفر البيض ولاو ناشطين. يتشمشوا شوية مزيان، لما يتشمشوا شوية يدوروا شوية في المزرعة، تبش ليهم شوية وتمرغوا في التراب. ماشي الا بقيتي ساد عليهم في شي بلاصة، خصهم ضروري تا هما يدوروا شوية يهبشوا شوية هكا تبش ليهم. الحمد لله هما بصحة جيدة، الحمد لله الحمد لله. فين غادا؟ مشاو دخلوا وسط الربيع، هما وسط الربيع شفتهم، هما الاخوان ديالنا، هما الكتاكيت، هما وسط الربيع، مشاو غبروا وسط الربيع. الله يعينك. هما واحد، سبحان الله كي داير، سبحان الله العظيم. ها هو كتكوت، ايه باغي مو كتكوت يا كتكوت. ها هو ها ولدو، ها هو ها هو يا باغا تضربني شي كدير. قالت لي طلق لي ولدي. ها هو كتكوت. يلا سير. هما الكتاكيت ديالنا طالع على الكتكوتات، ها هي عاسة علينا كتقول لك تلحق لي نشوف ما ندير معاك. ها هما شوفوا سبحان الله العظيم مقابلهم، سبحان الله. اوا شنو؟ ها؟